تعتبر الجزيرة العربية ذو موقع استراتيجي بين الثلاث قارات الهامة في العالم، أوروبا، آسيا وأفريقيا. لذا تعد الجزيرة العربية من أهم معابر الطيور في العالم. ومن هذا المنطلق فإن ملايين الطيور تعبر أراضي المملكة العربية السعودية سنويا. خلق الله الكائنات الحية بميزان، وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم. فالطيور أمة من الأمم التي تشاركنا العيش على هذه الأرض. فالطيور لها أهمية كبيرة في الحفاظ على التوازن البيئي من خلال أكلها للحشرات، وهذا ما يعرف علميا بالمكافحة الحيوية للحشرات. فهي أثناء عبورها للمملكة العربية السعودية والجزيرة العربية بشكل عام تتغذى على أنواع من الحشرات لا تتغذى عليها الأنواع المحلية، فبالتالي تخلصنا من الأطنان، ملايين الأطنان من الحشرات والآفات الزراعية التي ربما تنعكس سلبا على الإنتاج الزراعي. من المشاكل التي تواجهها الطيور في المملكة العربية السعودية والعالم هو التلوث بنوعين، سواء سائل أو صلب. من المواد الصلبة التي تؤثر بحياة الطيور خلال هجرتها وتواجدها في المملكة هو البلاستيك. فالبلاستيك يعتبر من أهم المشاكل اللي تواجهها الطيور، حيث تتناولها الطيور باعتقاد منها بأنه بيض أسماك صغيرة أو خلال تناولها من مواد ملوثة بالبلاستيك المتحلل عبر الزمن. ومن أهم المشاكل اللي تواجه هذه الطيور هو الصيد بالشباك، الصيد باستخدام الوسائل التي تقتل أكثر من طائر، الصيد في أوقات غير الموسم المصرح لها، الصيد في المناطق الغير مصرح لها. جميع هذه أدت إلى انقراض سريع جدا وملموس في العديد من أنواع الطيور.